بنات اليوم قاريات. حضرات الطلاب، السلام عليكم. خلصت لها بس. اليوم حافظين، حضروا بس وقتكم، مظاهرات. امتحانات عندنا. بس اصخام. يلا حبايبي، بس يلا. اصخام، كل شيء ما لا حاضر ولا شيء. يلا يا عيني. هلا هلا منورين، السلام عليكم، شلونكم؟ هلا وعلي منور، هلا استاذ لابس خاطر اليوم. هلا السلام عليكم، هلا ولا يوث، شلونك؟ هلا بالاستاذ، هلا منور، طالع تخبل اليوم استاذ. يلا علي، يلا يلا قوم حضر ورقتك، قوم ليث حضر ورقتك يلا. تخيل شجرة بيها اوراق، طاحت ورقة من عده. استاذ تريد اوراق صرف لو خرده؟ يلا خرده وصرف، تتهز علي؟ انا اعلمكم بسيطة، وين القفكم هسه وانا اعلمكم. وليش توتي كل شيء ماكو؟ بالمدرسة خلصتيها بس معارك، وين الطالبات؟ هاي كفشتنا وهاي جاب، هسه بالانترنت وين الشغل ما عندي؟ اجيبك. يلا يلا قوم، قوم اليوم هم عندنا امتحانات مثل الاخ، هم عندنا امتحانات، يلا حضرنا اوراقكم، يلا قومي. ايش بيك ست، ايش بيك جاب علينا من البداية؟ بعدنا تونا اتصلنا، لا حكيت وياك لا شفتك. شوفوا لي هاي من يعني يمك هاي المزعوطة تفتر ورايحة وجاية؟ من يعني يمك هاي؟ ست هاي اختي ملاك الصغيرة. ما تخليش تقرين ولا تخليش تنتبهي لي. ست هو انا مكنكه على الانترنت، يعني من عندي من فلوسي، وانت ببلاش يعني اجيب بنت عمتي بنت خالتي وانت شو عليك يعني؟ خليني استفاد اني درسه. ولك ليث، هاش قد صار لك ما سابح رقبتك محككه؟ اهو قام يحشش الفطير، هم زين انت مدرس رياضيات مكروه كلها تكرهك. شنو هاي علي؟ شنو هاي كفشتك؟ صار شنك بنيه؟ غاب القط العب يا فار، بسيطه انا اعلمك. استاذ شو ارفع ايدك، ارفع ايدك سويت؟ هاي ايدي، ايش بيها ايدي؟ اليوم شو لابس جفوف، لابس جفوف، تقول واحد راح يسوي فلافل. هي بيع فلافل، هي تجري المدرسه وانا اعلمك، الا ترسل الشهاده مالتك فلافل وكجب احمر، انا اعلمك. شو مسوي امك غير؟ امك كملت العبال ولا حاكيني؟ يومين طلعت كفتك بيها، يومين طلعت سالفه بيها، كملتها ولا لا؟ ايش كملتها ام العباء؟ تقول ما ادزها لك اذا ما تدزين لي فلوس كامله. إيه، توته راوي ظافرك، رفع جيشك، راوي ظافرك، شوف ظافرك مقاضتها لو ما مقاضتها. اظافري؟ ذن اظافري، شوف وين حلوات. مصور ظافرك؟ وين وتعيش البيت؟ والله جيش البيت، لو مو بالانترنت، لو مو عظمتك ولا جيش البيت. قومي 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 مخرج صبغ، انا عايش. هلا وشنو هاي؟ علي شوف اليوم قاط وجو عارقه اليوم، شوف مرتب طالع، مرتب حلو. اسكت يا معود، اسكت لي يدري بي مرتب، الله عوف الله هادي علينا، خليه يدرسنا يا معود. استاذ اسمح لي، اسمح لي. استاذ قول ابره. ابره. خشمك هالكبره. خشمي؟ ايش بيه خشمي؟ تحشش علي مو؟ انا اعلمك. استاذ قول عقروق. عقروق. شفت امك ترقص بالسوق. بترقص بالسوق مو؟ والله لازمتك الا شقك وشق ابوك. شنو هاي شعرك؟ شو خليني اشوف شعرك، طلع قدرت شوي. شو راوي شعرك؟ هاج هذا شعرك، شوفيه حلو؟ خبل. وش صابغه شعرها اصفر؟ عروس، انت عروس مملوسه متزوجه، انت طالبه بعدك ترى مو نسيتي نفسك. لكن شو اكل تاكل وعد، اكل تاكل. ايش بيك تصيحين ست؟ ايش بيك تصيحين؟ هسه عوفنا من شعرك، اقول لك خلي امك مو عبا سوتها كملتها، خل تقطع من الحساب حتى داريك اني باخر السنه بالامتحانات جايه خربت وداريك اني ما عليك انا اتجرجر. ماشي؟ ماشي ست، راح اقول لامي واجيب لك العباب ببلاش، بس مو تضحكين علي وتقشمرين وما تنجحيني، نجحيني. لا لا خليك وياي، خليك وياي، خليك وياي. فلس فلس وياي، فلس. ايش جاي تسوي انت؟ صار لي ساعه تحكين على الكفشات وما فلس فلس. شو فلس؟ باقي له، باقي له. انت شنو شيب الخلفوني غير باقي له، ما تشوف انت؟ شوف علي، شوف قمت عرق يا مرتي ترى تقتله. يوميه باجله، يوميه باجله، والله راح يصير عقب بي من ورا الباجله. اسمع قاعد يتعاركون، قاعد اسمع صوت مرته معلمه مال اسلاميه، قاعد يتعاركون. ايش بيك تتبطع على الباجله؟ ايش بيك الباجله؟ خير من الله هذا، نعمة الله. اي باجله، باجله راح يزرع بعد الباجله، ما تسوق. ما تسوق انت، تعتب علي تسوق انت، راتبك وين تودي؟ انت راتبك وين تودي؟ هذا راتبي ذهب، اعظم من العازه، لا خاف محتاج شيء، انت راتبك وين تودي؟ بطلون ما لحقك مثل الاوادم، اشتريت بطلون، فلت الموبايل معي دق على درس الطلاب، فلت وشاف. ايش عليك؟ كافي قلتينا حاصل فاصل، ندري المدرسه مال اسلاميه مو هيك. بس انا تعرف فلوسك وين توديهن؟ فلوسك المسخمات وين توديهن؟ كان من يتزوج انت؟ لا انت ايش؟ اسمع الصوت علي، اسمع الصوت، قام تعاركون، شد العركه يا ابليس، شد، صيح شد العركه يا ابليس. شد العركه يا ابليس، شد العركه يا ابليس. كافي كافي يلا كافي كافي، ذبح درس الطلاب، يلا درس الطلاب، درسهم، درسهم من منتظرك، درسهم. شو تسايق علي؟ يلا وين شفتي؟ سويتي ما سويت، يلا قوم اقرا، يلا جيب كتابك يلا. ادري ايش بيك تصيحين، ايش بيك؟ مو صرصر اقرا يمك، يلا bye bye عبوك احسن لي. سديت الجهاز بوجهي، يلا سديت الجهاز بوجهي مو؟ واحد يسد الموبايل بوجهك؟ حاجة وياك؟ كافي؟ اطلع عليك الله. قرن الملائكة. شنو الملائكة؟ ورابك وين تودي؟ هذه القرية وش عليك وين ودي؟ وين تودي راتبك؟ وين تودي راتبك؟ وين تودي راتبك؟ وين تودي راتبك؟ ها؟ وين؟ عندنا بس يا راسك. وين تودي راتبك؟ خلتني مدرس رياضيات شو ماكو؟ خلتني كتب. يا بعد قلبي دوم الضحك ان شاء الله. حبايب قلبي اذا حبيتوا الفيديو سووا like واشتركوا بالقناة. الف مرة اقول لكم اشتركوا بالقناة. حبايب قلبي اذا تدرون تشوفون الكواليس احلى من الفيديو، راح اخلي لكم الرابط جوا الفيديو. احبكم.